أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. الحاقة. ما الحاقة؟ ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا. فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية. فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. تأملوا أيها الأحبة حين يتجاور الحرف المفخم مع المرقق فتنبهوا إلى تخليص الحروف. أخا أخا أخا. تأملوا هذا الانتقال ولا نقول أخا أخا. فأخذ فأخذ. تأملوا كيف يتجه الصوت نحو قبة الحنك حين ننطق بالخاء. أخا أخا أخذ. انظروا أيضا أخذ أخذ أخذ. نعيدها مرة ثانية. فأخذ فأخذ أخذ فأخذ فأخذهم أخذه فأخذهم أخذة رابية. فأخذهم أخذة رابية. إنا
الماء حملناكم في الجارية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. تأملوا أيها الأحبة كلمة تعيها واحذروا من اختلاس الفتح في الياء. البعض يقول تعيها عيها. انظر كيف اختلس الفتحة. تعيا هذه حروف متحركة، والحروف المتحركة زمنها واحد. تعيا. انظروا إلى الزمن، أيضا يكون هذا الزمن نفسه في أثناء درج التلاوة. وتعيها نعيدها مرة ثانية. لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض. تأملوا حين تجاور الهمزة المرققة مع الراء المفخمة، ولا نقول الأرض. وحملت وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي. تأملوا أيضا هنا فهي، ولا نختلس الكسر ولا الفتح. نعيدها مرة ثانية. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم. تأملوا إلى الهاء هنا حين تجاور الميم. أسمعها كثيرا ممن يقرأ يجعل في الهاء غنة فيقول فوقهم والأصل أن ينطقها فوقهم هم. تأملوا هذا الصوت، الهاء لا يوجد فيها غنة أبدا، فإذا ما انتقلت إلى الميم فالغنة في مخرجها. فهم فوقهم. نعيدها مرة ثانية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم. سمعتم الصوت؟ والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية في جنة عالية في جنة عالية قطوفها دانية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. تنبهوا أيها الأحبة إلى حرف الضاء في كلمة إنه كان لا يؤمن بالله العظيم، فهنا الضاء حرف مستعل مطبق، وإذا كان الحرف مستعليا مطبقا وجب أن يظهر هذا في أدائه. طيب صفة الإطباق هنا كيف يظهر أثرها؟ إذا كان مستعليا نخرجه مفخما.
طيب إذا كان مستعليا مطبقا فلا بد أن نعطيه زيادة في التفخيم، فالحرف المستعلي المطبق أكثر تفخيما من الحرف المستعلي المنفتح. ولذا أيها الأحبة حين نقرأ هذا الحرف في هذه الكلمة لا نقول العظيم ضيم ضيم، الع ضي ضا ضي ضي، واضح يا إخوة؟ العظي العظي، تمام؟ أيضا نتنبه إلى ملاحظة أخرى، لا نفخم العين، فلا نقول العظيم العا فنفخم العين، إذن نرقق العين ونتنبه إلى إعطاء الضاء حقها من التفخيم لكونها مستعلية مطلقة. نعيدها مرة ثانية: إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض. تنبهوا أيها الأحبة هنا إلى الضاد المشددة، فالأول منها ساكن والثاني منها مضموم، إذن يحض الحاء مضمومة والضاد الأولى ساكنة والضاد الثانية مضمومة، إذن لا بد من التنبه إلى الضم والإرجاع. يحو يحو يحو. الآن انتهينا من الحاء، سنأتي إلى الضاد الأولى الساكنة يحض. تأملوا يا إخوة، يحض يحض. خلصنا الآن من الضاد الساكنة، سننتقل إلى الضاد المضمومة حض يحض، واضح يا إخوة؟ ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم فليس له اليوم هاهنا حميم. أسمع صوت غنة في الياء المدية في كلمة حميم، لأنها سبقت بحرف أغن وبعدها حرف أغن، سبقت بميم وبعدها ميم، فاحذروا أيها الأحبة أن تنتقل الغنة حتى تصل إلى الياء المدية التي لا وجود للغنة أثناء لفظها، فلا نقول حمي. لاحظوا حين أغلق الأنف ستجد صوتا مخالفا يتغير الصوت، الأصل أن أقول هكذا حمي، فلو أغلقت أنفي لا يتغير الصوت، يبقى صوت الياء المدية من غير غنة، فلا أقول حمي. انظروا إلى الصوت، نعيدها مرة ثانية وحاولوا أن تحققوا مخرج الياء المدية. فليس له اليوم هاهنا حميم. فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون لا يأكله إلا الخاطئون ألا أقو. لاحظوا أيها الأحبة، أضم الشفتين عند الهمزة المضمومة وأسكن عند القاف الساكنة، ولا أقول فلا أقسم أقو، هذا خلل. أقو أضم عند المضموم وأرجع إلى وضع السكون عند الساكن، هكذا. فلا أقسي فلا أقسي، واضح يا إخوة؟ نعيدها: فلا أقسم بما تبصرون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم إنه
لقول رسول كريم. تنبهوا إلى تحقيق حرف السين في كلمة رسول، فكثيرا حين أسمع بعض الإخوة من الطلبة يقرؤون إذا ما أتى إلى سين مضمومة وسبقت بمفخم فيفخم صوتها حتى تغدو قريبة من الصاد أو صادا، فيقول رسو رسو را سو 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 سو، وهذا خطأ. را سو. إذن كيف نتدرب حتى ننطق بالسين مرققة حال كونها مضمومة؟ ابدأ بها ساكنة ثم ضمها، فقل هكذا: السو السو را سو را سو رسو رسو. الصوت الذي تسمعه حين تقول السو لابد أن يكون هو ذاته حين تقول رسو رسو رسو، فاقطع الراء شيئا ما، رسو، افصل الصوتين ثم بعد ذلك تدمجهما بعدها. رسو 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 رسو. واضح يا إخوة؟ نعيدها مرة ثانية. إنه لقول رسول إنه لقول رسول كريم. إنه لقول رسول كريم. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. وما هو بقول شاعر. وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون. قليلا ما تؤمنون. أيضا هنا أيها الأحبة تنبهوا إلى صوت الواو المادية، ألحظوا فيها غنة كما نبهنا قبل قليل إلى الياء المادية، لأنها سبقت بنون وبعدها أيضا نون، فالبعض يواصل بالغنة أثناء نطقه بالواو. تؤمنوا نو، هكذا. جرب بأن تغلق أنفك ثم انظر هل يتغير الصوت أم لا. إن سمعت هذا نو اعرف أنك تخرج غنة، ولا بد أن تجتهد حتى تخلص الصوت عند نطقك للواو المادية من هذه الغنة. والأصل أن يكون هكذا، لو أغلقت أنفك يبقى الصوت مستمرا كما هو. تؤمنوا، هكذا. نعيدها ثانية. قليلا ما تؤمنون. قليلا ما تؤمنون. ولا بقول كاهن. ولا بقول كاهن. قليلا ما تذكرون. قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين. تنزيل من رب العالمين. ولو تقول علينا. تنبهوا إلى الواو هنا، نحتاج إلى شيء من الضغط عليها إذ إنه من مواضع النبر، ولكن نحاذر من قطع صوت الواو، فلا يصح أن نقول ولو تقول، هذا زيادة أدت إلى قطع الصوت، والأصل أن الواو رخو فلا ينقطع صوته حين ننطق به، هكذا نأتي به. وتنبهوا إليها. ولو تقول، انظر أضغط على الحرف من غير قطع للصوت. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. ولو تقول علينا بعض الأقاويل. لأخذنا تأملوا، لأخذنا. سمعتم الصوت؟
لأخذنا منه باليمين لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم